خير بيي، حسك مهموم وضايع، مشان نقوم ندور علاك اذا ضايع. هلق ضايع؟ اي والله انا ضايع من زمان يعني، بس ما فكر بمنام شفته، منام يا سيدي بطير العقل من محله. بطير العقل؟ ليش عندك بيي عقل لحتى يطير انت؟ شو هذا اسلوب جديد يعني لحتى تثبت لنا انه عندك عقل؟ تفضل احكي لنا هالمنام لنفسر لك اياه. شفت حالي بنهر، وهالمي ما تمشي بهالنهر، وما احفر بهالنهر انا، وهالسمك ما يمشي، وما اكل بهالسمك. العمى كأنه صحيح. هلا هذا التيس القدامي شايف سمك بمنامه، بيقولوا السمك بالمنام مصاري كتير. هلا هذا هالبس الغريدة ما يحلم بسمك، وانا الي سنين ناطر تطلع لي شي سمكة بهالمنام، منشف البحر عندي. احسن شي هلا اضرب صاحبي معه واعمل حالي الاب المثالي، لانه اذا زنقل هذا العجي وما كنت صاحبي معه ما رح يعطيني ولا ليرة، وبقله انه هذا المنام كله شر وضرر عليه. تفسير هذا المنام كالتالي: بيقلك هذا المنام انك انت رح تتبهدل على الاخير، بس هالمرة يعني ود على صبحية، ومنيح اللي طلع لك سمك بالمنام، ما طلعت لك شي شغلة تانية، ولازم تسمع كلامي مشان اقدر طلعك برا هالمحنة الواقع فيها انت، لانه خالصة امورك. محني؟ يعني امتحان؟ قري اقرا اقرا، انا امتحاناتي ماني خلصان منها، شو الحل هلا؟ ومثل بتعرف بيك اب تصعب عليه شغلي، مثل بيقول لك الشاعر المحزون: وإن فتق جراباتي قليلا نسمت عليه الأعاصير والرياح. بيكون ردله الشاعر هداكي سلخ وسلخ، بيقول له: تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. اول شي قبل ما نبلش، روح بيي كلك لقمتين زمانك ايه كل يوم، روح، تعرف امك ما فاضية تهتم فيكم، انا ابنام الليل وانا ما افكر فيكم. يا لطيف على حنان الاب، يا لطيف. أنا لازم تعملوا لي تمثال مو من ذهب، من دخان عربي، من هذا النوعية الأصلية الغالي كتير، هذا اللي بحلم بس دخنه مرة. يلا قربت إذا الله راد، والله لعبي القطرميز منه، حيطة أملي فيكم. رو كلك لقم تاني يا بيي، رو. هلق للأمانة لا والله ماني جوعان يا بيي، لأنه كلت البراد وكلت المكدوسات وإجا عبالي حلو، فما لقيت شيء أتحلى فيه، فسلخت لي كيلو سكر. العمى في عيونك، العمى العمى، هذا ابي انعطى وجه خالص، دغري بيعمل لي اياها مخدي. بس شو بدي اعمل؟ بدي اضطر سايره مشان الثروة جايتنا. يلا معلش، بدي فكر لقدام، اجباري فكر لقدام وبس. بس البراد والمكدوس بيلاك في بالبرميل برغل، اذا بدك روح سخن لك شي طنجرة مي، حط علين بتنقعين وكل بمعلقة الحلي مشان تشبع يعني هيك، لانه جايتك ايام صعبة. وينو خيك هالجحش؟ خليه يجي يعمل لك كاسة متي، خطيتك اليوم ما شربتها غير 5 مرات، وخليه يحط لك صحفتين سكر هون مشان ما تتعذب وتقوم يا بيي. بدي اياك تتعذب، بدي اياك تتعذب. هلق سؤال بيي، يعني ايمت ببلش المنام يتحقق؟ يا بيي بتبلش يعني تقريبا على الساعة 12، يعني اسا شي 10 دقايق ومنزنقل وبتجينا المصاري، عفوا بتجينا المصايب تبعيتك. ايوه يلا لا تقول الا اجيت. كيفك بيي؟ لك جايب لك خبر. ايه بيي طمني، ان شاء الله وصل المصريات. بتقلك امي سطم المجرور كلياته على الاخير، وصار بده حفر ونرجع نركب واحد من اول وجديد. ايوه قلت لي ما تحفر نهر، قوم على الحفر لخليه بحضي لخليك تشبع سمك.